السلام عليكم يا احلى متابعين، مرحبا بكم في قناه سرور. كنتمنى تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في افضل الاحوال. غادي نقدم لكم اليوم حلقه الاثنين، الحلقه 69 من مسلسلنا الرائع والشيق رهينة الحب قبل عرضه على دزل. غادي تكون حلقة مشوقة ومليئة بالأحداث، فتابعوا معي الأخير. أهم حدث في الحلقة، فيكرام وريتشا بعد ما الخطة ديالهم فشلات، فيكرام غادي يفكر في خطة جديدة. بانتي غادي تحاول قتل جايان. تفاصيل الحلقة بعد قليل، فما تنسوش تشتركوا في القناة وكذلك ديروا جيم إلى عجبكم الفيديو، وكذلك ما تنسوش تفعيل الجرس باش يوصلكم جديد الفيديوهات. من بعد ما فشلت خطة ريتشا وفيكرام كيف ما شفنا في الحلقة السابقة، بانتي غادي يطلبوا منها تطلع للمسرح باش تغني، لكن الشرطة غادي تجي وغادي تقول لهم بانتي وآهان كاينة دعوة ضدكم لأنكم اعتديتوا على بعض الأشخاص. ديب وآروهي غادي يدافعوا على بانتي وآهان. آروهي غادي تدافع على بانتي بعد ما صاحب الشركة غيرفض أن بانتي تغني في المسلسل، وغادي يقول لهم أن عندها سوابق مع الشرطة. غادي يقول لهم صافي سكتوا، خديت قرار، بانتي غادي تغني في المسلسل. فيكرام وجايان مصدومين على عكس بانتي وآهان اللي كانوا فرحانين. بانتي قبل ما تغني غادي تعنق آروهي وغادي تقول لها شكرا بزاف على هذا الكلام اللي قلتي والتصرف اللي تصرفتي معايا. غادي تقول لها آروهي ماشي مشكل، كنتمنى لك التوفيق ودابا وصل الوقت باش نمشي. وبانتي غادي تطلع المسرح بعد ما عطات الحقيبه ديالها لآهان. بانتي كتغني وهي كتشوف آهان بواحد الطريقه جميله وكتأدي الاغنيه بواحد الصوت رائع. صاحب الشركة غادي يعجبو صوت بانتي، جايان ما عجبوش الحال، مرة أخرى الخطة ديالو فشلات. من بعد ما غادي تكمل بانتي الأغنية ديالها غادي يطلع عندها آهان وغادي يعنقها، وفيكرام وريتشا ما عجبهمش الحال لأنهم كيغيروا منهم، لأنهم كيبغيو بعضهم وكيهتموا بعضياتهم على عكس فيكرام وريتشا. صاحب الشركة غادي يودع جايان وغيقول ليه كنعتذر منك، وصل الوقت باش نمشي. فيكرام وريتشا غادي يبغيو يمشيو للغرفة ديالهم، لكن آهان غادي يوقف فيكرام. غادي يرجع عنده فيكرام. آهان غادي يقول ليه واش دابا غادي تقول لهم داكشي اللي درتي في الحفل، او نقول لهم انا شنو كنتي ناوي دير في الحفل. بانتي بعد ما سمعات هذا الكلام غادي تقول ريتشا واش فعلا كنتي باغا تنتقمي مني؟ انا كنت كنظنك الصديقه ديالي. غادي تقول لها ريتشا انا الصديقه ديالك، كنت الصديقه ديالك، ولكن دابا ما يشرفنيش نكون صديقه ديال وحده بحالك. بانتي غادي تقول لها شكرا وخاصك تعرفي جميع الخطط ديالكم كتعني بها حتى جايان ما غاديش تهبطوا من القيمه ديالي، وانا اليوم فعلا اكتشفت الحقيقه ديالك. انتي وحده غيوره وما فيكش الاحترام، لانك يكون كنتي محترمه ما غاديش تفكري تهبطي الكرامه ديالي قدام ضيوف الحفله. انا معايا الحبيب ديالي والعائله ديالو اللي عطاوني قيمه كبيره وما غاديش نسمح لحتى شي واحد يهبطها. وغادي نتشهر واحد اليوم وغنوصل للاحلام ديالي وغتشوفي هادشي بعينيك. فيكرام وريتشا ما عجبهمش الحال، انتقلوا عند آهان اللي وصل بانتي للبيت وغيكون فرحان بزاف، وغادي يقول لها الكلام اللي قلتي اليوم ريتشا الصراحه خلعني بزاف، كنظن ما غاديش تبقاي محتاجه ليا نوقف معاك. غادي نشوفوا جايان مع فيكرام على قبل الفيديو وقال ليه واش كنتو غادي تنتقموا من بانتي، وهو كيغوت عليه ومعصب وقال ليه كنتي غتورطني في المشاكل لان الفيديو كيمسني حتى انا، كنتي باغي تنتقم، انا غادي ننتقم ولكن غادي نضر غير شخص واحد ماشي كلشي. نرجعوا عند بانتي اللي غادي تقول لجايان انا ما يمكنش نتخلى عليك لان الشجاعه ديالي انت هو مصدر القوه ديالها. وغتقول له كلام زوين. آهان غادي يهز بانتي وغادي يحطها فوق السياره. غادي يقول لها انا عجبني الكلام ديالك، منين نبغي نواجه شي واحد اكيد غادي نجي عندك انت الاولى باش تقولي ليا اشنو نقول. بانتي قبل ما تغادر غادي تعلق آهان وغتمشي تدخل البيت. انتقلوا عند ريتشا اللي كانت معصبه بزاف وغادي تقول فيكرام كيفاش تجرأت تهضر معايا بديك الطريقه، واي شهره واي احلام كتهضر عليهم.
وهي كتحيد الحلقات ديالها غادي يوحل ليها حلق، غادي يحيدوا ليها فكرام وغايقول ليها هي بغات تكون نجمه، انا غادي نوريها كيفاش غادي تولي نجمه، كنواعدك. بانتي وصلت للبيت، غادي تلقى ليها الام ديالها وغادي تعنقها وتقول ليها كي دازت الحفله. غادي تقول ليها بانتي كيف غتكون، انت عارفه اي حاجه في حياتي ما يمكنش تكون بلا دراما. بانتي غادي تعاود الام ديالها كاع داكشي اللي وقع في الحفله. انيتا غادي تعنق بانتي وغتقول ليها المهم انه وافق باش تغني في المسلسل ديالو. اهان غادي يجي عند بانتي في الصباح، غادي يبقى يكلاكسوني عليها بزاف، عاد غتجي غيقول لها مالكي تاخرتي، وغادي تعطيه واحد العلبه، غتقول لي على قبل هادشي تاخرت، وغيكون فيها الحلويات. غتقول لي راه مزيانين للصوت، انت عندك تسجيل وكذلك انا عندي تسجيل. اهان غادي يعطي البانتي، يعني غادي يوكلها، وحتى بانتي غادي تعطيه ياكل، وغتقول له غادي نتاخروا الا بقينا هكا. غادي يمشيو، ولكن غادي نشوف واحد السياره كانت تابعه اهان وبانتي. اهان غادي يحبس في واحد المكان، غادي يقول ليها غادي نجيب ليك واحد المفاجاه. هو مشى وغادي تبقى بانتي في السياره بوحدها. غادي تجي عندها واحد السيده اللي غادي تكون كتبيع الورود، لكن بانتي ما غتبغيش تشريهم. داك السيده قالت ليها انا بغيت غير نشري الكتب لولادي بدوك الفلوس. بانتي غادي تبقى فيها وغادي تهبط من السياره. بانتي من غادي تهبط غادي نشوف واحد الشخص جا للسياره وخدا القنينه ديال الماء ديال بانتي وغادي يوضع فيها المخدرات، غادي يحركها ويرجعها للمكان ديالها. من بعد غادي يجي اهان اللي شرا باقه الورد لبانتي. بانتي كذلك غادي تقدم ليه الورده اللي شرات ليه من عند السيده، واهان غادي يقدم ليها باقه الورود. السيده اللي كانت باعت الورده لبانتي غادي تدق في السياره، غادي يطلع الزاج وغنكتشفوا ان الشخص اللي كان في السياره هو فيكرام. فيكرام هو اللي خلى داك السيده تلهيب بانتي، وهو دار الخطه ديالو باش يدمر بانتي وما توليش مشهوره. اهان غادي يحس بالعطش، فغادي تعطيه بانتي القنينه ديالها، غادي يشرب الماء اللي فيه المخدر. اهان غادي يودع بانتي، هو غيمشي في السياره ديالو وهي غادي تدخل الشركه اللي غادي تسجل فيها. منين غتدخل بانتي الشركه غادي يطلب منها السكرتيره تنتظر شويه لان صاحب الشركه عنده اجتماع. بالفعل صاحب الشركه غادي يكون عنده اجتماع، وغيكونوا كيتكلموا على واحد الموهبه اللي صوتها رائع وكتستحق التشجيع والدعم لانها باقه موهبه صاعده. السكرتيره غادي تتصل بالمدير ديالها وغتقول ليه بان بانتي شارمه وصلت. غادي يقول لها تفضل. بانتي غادي تدخل المكتب عند صاحب الشركه اللي غادي يتكلم معاها وغيقول لها صوتك رائع والموهبه ديالك رائعه، لكن كنعتذروا الاغنيه غادي ياخذها شخص اخر. بانتي عينيها غادي يعمروا بالدموع وغادي تشوف الخيال ديال جايان في واحد المرآة. غادي يدخل جايان وغادي نعرفوا هو مورا هادشي. غادي يقول لها كيشرفني نسلم عليك مره اخرى، وكنحس انني كنعرفك او فايت عارفك. جايان غادي يبقى يستفز بانتي غادي تودع صاحب الشركه وغادي تخرج وهي حزينه بزاف وغادي يتمنوا ليها التوفيق. بانتي غادي تمشي للبيت ديالها وهي حزينه ومحطمه نفسيا. غادي تفكر كلام جايان اللي كان قال لها الشهره ماشي سهله وما تمشيش بسرعه باش ما تطيحيش بسرعه. اهان في السياره ديالو بدا كيحس بالدوخه من بعد ما شرب الماء مع المخدر. اهان ما قدرش باقي يتحكم في راسو وما بقاش قادر يتحكم كذلك في السياقه، فغادي يبدا يدوخ ويفقد الوعي. بانتي دخلات الغرفه ديالها محطمه، غادي تتصل باهان اللي ما غاديش يجاوبها وغادي تبقى تبكي. بانتي غادي تقول من الاحسن انك ما جاوبتينيش لانك دابا غادي تكون في التسجيل، والا سمعتي صوتي غادي تحس بيا مقلقه وغتجي للبيت وتخلي التسجيل. بانتي غادي يجيها اتصال من عند جايان اللي غادي يقول لها شحال زوينه الهضره بزاف، لانني اخر مره شفتك كنتي متاكده من الحلم ديالك وكنتي عارفه راسك اش كديري. بانتي غادي تقول ليه
كنت عارفة اش غادي ندير، ولكن دابا تأكدت وعرفت القوة ديالك وانك شخص عندك قوة كبيرة وتقدر دير اي حاجة، وانا صافي تخليت على الاحلام ديالي. غادي يقول ليها واش انتي متأكدة؟ فرحتيني بهذا الكلام ديالك، انا بغيتك ترجعي ليا كيف ما كنا في السابق، انا غادي ننتظرك واللي طلبتيها غادي نديرها. بانتي غادي تقول ليه صافي انا موافقه على الكلام اللي قلتي، وانا الاحلام ديالي غادي نتخلى عليهم، ما بقيت باغا والو. جايان غادي يقول ليها قولي لي فين كاينه انتي وانا غادي نجي عندك دابا. بانتي غادي تقول ليه لا ماشي انت اللي غتجي عندي، انا غادي نجي عندك، غير قول لي فين كاين انت. جايان غادي يكون فرحان بزاف لان بانتي غادي تجي عنده وهو كاين في الخدمه ديالو، سالاها وبقى كينتظرها. بانتي وصلات غادي تهز واحد الحجره لقاتها في الطريق، فغادي تبقى تلعب بها. جايان كينتظر بانتي، رش من الريحه ديالو وهو فرحان بزاف ومخدم الموسيقى. بانتي غادي توصل للشركه، غادي يبان ليها جايان مبتسم وكيضحك. جايان حتى كيتفاجئ بواحد الحجره جاتو للجبهه ديالو وخلات الدم ديالو كيسيل. جايان مصدوم، ما توقعش من بانتي هادشي باش تبلا. غادي يخرج عند بانتي وغادي يقول ليها واش انتي حمقى، اش هادشي درتي؟ هذا هو جهدك، هادشي اللي قدرتي ديري. بانتي غادي تقول ليه الا كان كيصحاب ليك انت قوي بزاف، انا واهان قوى منك والحب ديالنا قوى منك، وكل مره كنخسروا حنا كنربحوا معركه جديده، وكتكون عندنا الشجاعه والقوه باش نواجهوك. انا واهان غادي ندمروك بالحب ديالنا. جايان غادي يغوت عليها وغادي يقول ليها ما تبقايش تقولي اهان، ما كيعجبنيش هذا الاسم وما كيعجبنيش حتى صاحب الاسم وحتى حاجه متعلقه باهان، وانا غادي نحطمك انت وياه. بانتي غادي تقول ليه انا غادي نوقفك عند حدك، والى هذا الشيء اللي درت لك اليوم ما كفاكش، انا غادي نعرف كيفاش نواجهك مره اخرى، وغتكون اكثر من المره الاولى. هاد المره ضربتك بحجره، المره الجايه وغادي تمشي تجيب واحد الدجاجه وغادي تبغي تضربوا بيها. جايان غادي يتكاحز ويخوي بيها. بانتي غادي تكون وجهات لجايان كلام قاصح وبينت ليه انها قويه وغادي تخرج من الشركه. من بعد جايان غادي يجي اتصال من عند المفتش، غادي يقول ليه لقيت ابن الاخ ديالك اهان في السياره مغمى عليه، ديته المستشفى واتصلت بيك. كان هذا آخر مشهد من حلقة اليوم، كنتمنى ينال إعجابكم. في الحلقة القادمة غادي نشوفوا أشنو غادي يوقع الأهان في المستشفى، وكذلك ردة فعل بانتي منين غادي تعرف أشنو دار بكرام. لكم الفيديو ما تبخلوش عليا باللايك ديالكم. الا كنتو مازال ما اشتركتوش في القناه دخلوا دابا اشتركوا فيها، وما تنسوش تفعلوا الجرس باش توصلوا بالحلقات المقبله. شكرا لكم على المتابعه، دمتم في رعايه الله وحفظه، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه.